السلام عليكم. كشفت تقارير صحفية عن تفاصيل عرض النصر السعودي للتعاقد مع البلجيكي كيفين دا بروين نجم خط وسط مانشستر سيتي خلال فترة الانتقالات الصيفية المقبلة. فضلا ليس أمرا، لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لكي يصلك كل جديد. شهدت الساعات الماضية تكهنات تشير لاحتمالية انتقال دي بروين إلى الدوري السعودي، خاصة مع قرب انتهاء عقده في صيف عام 2025. وبحسب ما ذكرت شبكة يورو سبورت العالمية نقلا عن مصادر صحفية، فإن كيفين دي بروين محط أنظار الدوري السعودي تحديدا. يرغب نادي النصر في التعاقد معه خلال الميركاتو الصيفي المقبل. وأوضحت التقارير أن نادي النصر تواصل بالفعل مع دي بروين من أجل إقناعه بمشروع النادي طويل الأمد والتواجد بجانب مجموعة من اللاعبين العالميين على رأسهم كريستيانو رونالدو، والذي فتح الباب لقدوم النجوم من أوروبا صوب الدوري السعودي، وكذلك ساديو ماني، هذا بالإضافة لزميله السابق إيميريك لابورت. وأشارت التقارير إلى أن مانشستر سيتي لا يوجد لديه أي نية في السماح بمغادرة دا بروين، إلا أن المقابل المالي الضخم الذي سيصل للتعاقد معه قد يكون الباب لرحيله صوب الدوري السعودي.